هذا كيما راكم تشوفوا سمير، ما كاش اللي ما يعرفوش، وهذا رانا في الحانوت ديالو ما شاء الله. إيه، جبت بولو جديد سمير. ما شاء الله، الله يبارك يا سمير. هذا بولو جديد خو. وينو؟ هدايا واسمو هدايا خو. هذا يدخل لك صحاب الجلا هكذا. ايه. السلام عليكم حبيبنا، شحال داير العجينه؟ حسيت روحي بمطعم هذاك النهار. قلت له شنو؟ قال لي شحال يدير العجينه؟ هدايا. العجينه هذا. ايه، علي فيه. قال لي يكون وال perroquet عندك خونا؟ انا عمالي نبيع براقه ولا على من علاه. ايه، وش هو هذا؟ هذا عيطولو ال perroquet. ايه، multicouleur، قال لك perroquet. يخدم تريكو جزائري، mégane، béret، كاسكيطا، tricot ال perroquet. وهذا العجينه. وصح، قول لي برك، المواطن الجزائري كيفاش يلبس ال costume؟ كيش يقيسو؟ والقاوري كيش يقيسو؟ يوري يقيس فيستا تاع costume، يغلق القفله الوسطانيه. حب يقول احنا جاتو. يدير يدو هكذايا. يمس الفيستا، جاتو. يدير هكذا، يشوف ساعته، حب يقول جاتو. جزائري كيف؟ الله، تشوف الجزائري كيف. هنا عندك 54، عندي تعطي له costume 54، يدير له هكذا. هو قال لك 54 قدو. جاني رايح ينشر الحوايج. انا عمري ما شفت واحد يمشي، والله غير الضحك كاع الناس. بالك يمشوا هكاك سامي، لا لا. يلبس costume وينحي لامبا. ما فهمتش، ما جانيش خونا حمار الليل خو يدك يجيك، سبحان الله يا اخي هذا. حسبنا الله ونعم الوكيل سامي. حسبنا الله ونعم الوكيل. وأنا.